التي تحلق الطائرات فوق قصره الرئاسي. دعني أقول أنه ليست النائحة الثكلى كالنائحة المستأجرة. النائحة الثكلى هم أهالي الضحايا، والنائحة المستأجرة هي قيادة الحوثيين، أصر على ذلك. أما حكاية الرجولة فأنا لي مفهوم الخاص بالرجولة، ليس هنا مدى عرفي خيارات الرئيس هذه تتمثل بأنه ينبغي أن يدعم دعما بكل أنواع الدعم من قبل جواره العربي. الدعم للرئيس هذه ليس لهذه وإنما لليمن. إذا كانت إيران ترسل بالأمس سفينة فيها 160 طن من الأسلحة، ماذا يفعل العرب لليمن؟ هل ينتظرون إلى أن تسقط عدن بيد هذه الجماعة ثم يضم اليمن بشماله وجنوبه إلى إيران؟ الرئيس هذه أنا لا أذكر هذه كهذه، إنما أذكر هذه كرمز رئاسة جمهورية، رئاسة الجمهورية اليمنية. ينبغي أن يعطى، ينبغي أن يدعم بالسلاح، ينبغي أن يدعم الجيش اليمني بأسلحة نوعية لمواجهة هذا العدوان الغاشم من قبل هذه الجماعة الانقلابية التي انقلبت والتي وظفت دماء اليمنيين والتي وظفت ثارات اليمنيين وانقسامات اليمنيين وحروب اليمنيين من أجل أن تنفذ إلى مشروعها الطائفي المقيت الذي لا يمثلون أصلا، لا يمثل اليمنيين. إذا كانوا حقيقة يرون أنهم ممثلين أو أنهم ممثلون لليمنيين، لماذا لا يشكلون حزبا سياسيا ليروا حجمهم الحقيقي على الأرض؟ لا يا سيدي الكريم الرئيس هذه واليمنيون جميعا على ما على الرئيس هذه من تساؤلات ومن انتقادات يمكن أن نظل من الآن إلى الصباح ننتقد بالرئيس هذه في سياسته، لكن في الأخير هو رئيس شرعي منتخب ينبغي الوقوف معه. أنا في تصوري أن دول الخليج ينبغي أن تتقدم خطوة جريئة، لأن اليمن يتسرب من بين أيدينا كعرب إلى أيدي لنصبح لدينا عاصمة عربية رائعة كما قال عضو البرلمان الإيراني. إذن على الجوار الخليجي أن يدعم الشرعية اليمنية بالسلاح، أن يدعمها بالمال، أن يدعمها بالاقتصاد من أجل أن يقفوا عند حد إلا إذا وقفوا بقوة السلاح، عندها سيرجعون للأمر. أنظر ذلك للدكتور إبراهيم نحاس. يجب أن يتقدم الخليجيون، يقول الدكتور جميع، خطوة واحدة وإلا سقطت كما يقول عاصمة عربية أخرى. لا أتوقع أن هذا التفاؤل أو هذا حتى الطرح قد يكون ممكن في الداخل اليمني، هذا قد يكون في عواصم أخرى على سبيل المثال ما حدث في العراق، ولم يسقط العراق كاملا، نعلم أنه جزء منه. في اليمن كذلك جماعة الحوثي العميلة لإيران لا تسيطر إلا على فئة بسيطة جدا أو جزء بسيط جدا ومرفوضة حتى في صنعاء على سبيل المثال، ولا تحظى بتلك الشعبية أو حتى بتلك القوة السياسية. لذلك هو الأجدى بنا في هذه اللحظة بالذات هو انتظار العملية السياسية التي ترعاها سواء الأمم المتحدة أو حتى الحوار الداخلي في اليمن أو حوار الرياض، وننتظر بعد ذلك ماذا سوف يحصل. نحن واثقون حقيقة في دول مجلس التعاون بأن الرئيس هذه سوف يعود قويا كما كان، والشعب اليمني هو بنفسه بعد ذلك سوف ينبذ هذه الطائفية وهذه الجماعة العميلة للخارج، ويستطيع في ذلك كما نزل نقول في عهد الرئيس السابق علي عبد الله صالح والرئيس المخلوع السابق، يستطيع النزول في هذه اللحظة بالذات واجتثاث هذه الجماعة من صنعاء ومن الحكم. فبالتالي المسألة الآن في يد الجماعة، في يد الشعب اليمني بداية، وعليه أن يتحرك، وسوف يجد بعد ذلك الدعم الخارجي السياسي والاقتصادي والمالي بشكل مباشر وكما حدث في مراحل ماضية. مضافا له يجب أن ننظر أيضا للشرعية الدولية، والرئيس هذا يستطيع طلب مجلس الأمن، لماذا لا نذهب بهذه الاتجاهات السياسية؟ طيب هذا سننظر ماذا يحدث هذا الشأن، ولكن نريد أن أسأل محمد العماد. قلت أن الحوار